عليكم خوتي، j'espère راكم bien ان شاء الله. حياكم الله خوتي. L'essentiel، اللي ما يعرف، جمهورية مالطا هي اصغر دولة في الاتحاد الاوروبي وهي تابعه لدول شنغن، يعني بالفيزا تاعها تقدر تروح وين حبيت، من الجزائر ولا من تونس ولا من المغرب، تروح direct اسبانيا ولا فرنسا ولا الطليان ولا الالمان، وين حبيت انت خويا. المهم، بزاف ناس يقولوا باللي الرفض بزاف في مالطا، mais ما على بالهمش علاه، لانه بكل واقعية خوتي، مالطا عبارة عن ثلاث جزر وسط البحر الابيض المتوسط. كي تدفع فيها في الشتاء ولا في الخريف باينة باللي تدي رفض، لانها بكل بساطة دولة صيفية تاع صيف وسياحه برك. هي فيها نسبه قبول مليحة بزاف اللي مبروغرامي السفر تاعهم بداية من جوان حتى لسبتمبر، ولهذا ناكد لكم باللي هذا هو الوقت المناسب باش تدفع فيزا مالطا اخي الكريم. بالنسبة لوين تدفع، خاوتنا في الغرب يدفعوا في وهران، واللي في الوسط والشرق الجزائري يدفعوا في ال VFS الجزائر العاصمه. حقوق التاشيره 80 اورو للبالغين، اطفال ما بين 6 سنوات ل 12 سنة 40 اورو، وتحت 6 سنوات باطل ما يخلصوش خوتي. L'essentiel، مواعيد فيزا مالطا راه متوفرين. تجي عندي الواتساب، ها هذا لهنا خوتي، كونتاكتيني في الواتساب، شد لك rendez-vous وندير لك un très bon traitement de dossier خوتي، فيه réservation d'hôtel، télex de billet، وزيد نعمر لك le formulaire و un plan de voyage خوتي. عندك une interview ديرها مع ال consul خوتي، غادي يسقسيك بعض الاسئلة من بينها علاش خيرت دولة مالطا خوتي. لهنا تنجم تقول له باللي مالطا دولة جزريه وعجبتني بزاف وجاية calme، و en plus de ça الحاجة اللي موتيفاتني باش ندفع الفيزا مالطا اللي هو الشبه الكبير بين اللغة المالطيه والعربيه، لانها تعتبر 80% من اللغة المالطيه مفردات عربية بلهجة شبيهه بزاف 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 بدول المغرب العربي الكبير، يعني الجزائر، تونس والمغرب خوتي. كانت هذه هي la vidéo تاع اليوم. اي استفسار كونتاكتيني في الواتساب ولا خلي لي commentaire لهنا نجاوبك. ما تنساش دير j'aime وتعلق ودير لنا abonner لهنا في القناة خوتي. واللي خاصها traitement dossier ولا rendez-vous كونتاكتيني في الواتساب، ها هذا لهنا يا خوتي. À part ça، حياكم الله وان شاء الله فيها خير خوتي، والسلام عليكم وصحة.